أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد. يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد.
يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد
يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد يا شهيد جل جلاله صل وسلم على النبي الرشيد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه